فرنسا وألمانيا تصدم الجزائر والبوليزاريو والخونة. اتفاق فرنسا وألمانيا على أن المغرب يمتد من إفريقيا كاملة الشمالية إلى وادي الذهب. إن هذه الرسالة المسربة من توقيع مورس فور كاتب الدولة الشؤون الخارجية الفرنسي في حكومة الاشتراكي غاي مولي، وهو من مواليد 1922 وما يزال إلى اليوم على قيد الحياة، وقد نشرتها الوثائق الدبلوماسية الفرنسية سنة 1988. تتعرف الرسالة بأمر تاريخي واقع وتكشف عن النوايا الفرنسية في طمس ذلك الأمر التاريخي الواقع، وهو الامتداد الترابي للمغرب من طرف قوة استعمارية احتلت نصف القارة الإفريقية. أحلامكم باي باي يا شيري باي باي. وفوقاش اعترفوا بهذا الشيء؟ لأن النوايا الفرنسية بغات تخربق الدولتين اللي هي الجزائر والمغرب، ومع العلم أن الجزائريين عارفين هذا الشيء ولكن كيقريوهم التاريخ بالغلط، ولكن النوايا ديال فرنسا بغات تخربق كل شيء. ولكن بوليزاريو ما هي دولة، ما هي الا خرقه حاشاكم كيمسحوا بها تندوف، وراكم شفتوا المخيمات ديال تندوف، وراكم شفتوا المخيمات ديال الاخر. اما بالنسبه لالمانيا هذه شحال من 1988 وهي معترفه بان نص القاره ديال افريقيا الجنوبيه اخواني المشاهدين بالشار تندوف كاع هذوك الاراضي ديال المغرب. ولكن راه جاي التور باش غادي نسنيو غير بشويه كلشي غادي نرجعوا دوك الاراضي ديالنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا اخوكم يعود اليكم من جديد. قبل ما غادي نبداو هذه الفقره ديالنا وقبل ما غادي نبداو هذا الفيديو ديالنا بغيت نشكركم على الدعم ديالكم، ونتمنى ان شاء الله بلا بكم حنا ما غاديش نقدروا نواصلوا اخواني المشاهدين، ولكن نتوما قدوه ديالنا. ان شاء الله نتمنى تدعموا هذه القناه وتدعموا هذا الفيديو وتبارطاجيو ان شاء الله باش القناه ديالنا والعائله ديالنا تكبر. اخواني المشاهدين لاول مره يشوفنا معلي غير يضغط على زر الاشتراك، يضغط على زر الجرس باش يبقى يوصلوا كل جديد. اللي كيتفرج فينا ومازال ما دار الاشتراك يدخل في الساعه ويدير الاشتراك باش يبقى يتوصل كل ما هو جديد ديالنا يتوصلوا به هو الاول. كنشكركم جزيل الشكر. اخواني المشاهدين الفيديو ديالنا اليوم مشوق جدا، واعتراف يعني بالصحراء المغربيه الشرقيه والصحراء المغربيه اللي هما كيقولوا لها غربيه، والحمد لله والمغرب راه غادي يسترجع اراضيه كامله. قبل ما غاديش نطول عليكم في هذا الفيديو هذا غادي ندير لكم قصير ولكن غادي يكون مهم بزاف، ونتمنى ان شاء الله تدعموا هذا الفيديو وتبارطاجيوه الاقصى البارطاج اخواني المشاهدين، ونتمنى ان شاء الله ما كرهتش توصلوا لنا هذا الفيديو هذا ل 10000 لايك ان شاء الله باذن الله. اخواني المشاهدين كاين واحد الرساله مسربه من 1988 ان المانيا وفرنسا كيعترفوا يعني كما نقولوا بالمغربيه الصحراء الشرقيه والغربيه اخواني المشاهدين اللي هي مغربيه، هما كيقول مع العلم هي جايه في الغرب ولكن انها صحراء الحمد لله مغربيه. والحمد لله ملكنا واحد، شعارنا الله الوطن الملك، لان ملكنا ما غاديش نلقاو بحاله كاع في الدنيا لانه احسن ملك، واي دوله كتمنى يكون بحال هذاك الملك عندهم. معليش حنا نركعوا للملك ونبوسوا له يديه ماشي مشكل، لان هذاك الملك ومن العلويين يعني كما نقولوا من العائله نتاع اخواني المشاهدين كما نقولوا من الاخر ديال الرسول صلى الله عليه وسلم. المهم اخواني المشاهدين ان هذوك البنادقه ما نديروش عليهم، لان احنا الحمد لله كنركعوا غير الله سبحانه وتعالى، ولكن هذاك ملكنا كنحترموه والحمد لله. وحتى شي واحد ما غادي انتم كيقريوكم التاريخ مقلوب، المهم كيقريكم التاريخ مقلوب. المهم شوفوا اخواني المشاهدين غادي نقراو على ديك الافريقيه ديك وجه الزمار، انا ما غاديش ندير عليها لانها ما يمكنش ان اما الجزائر عطاتها شي فديه ولا الجزائر عطاتها شي مناوره ولا عطاتها شي حاجه باش يعني يدخلوا باش شوفوا. قال لك انه مشاو طالبوا وداك الوزير ديالهم اللي ما بغاش نذكر سميتو، الوزير ديال الجزائر مشى باش يدير المفاوضات مع هاد الافريقيه حنوك الزمار، مشى يبغى يدير معاها الاتفاقيات باش اخواني على الصحراء. شوف اقسم بالله الا قال لك راها تعرف الجزائر متوتره وقلقه جدا بسبب هذا القرار هذا، لان الصحراء مغربيه وغادي ما نقطعوش منها هكذا، وخا تعرف ولا العروق ديالنا نقلعوهم نموتوا كاع على اراضينا. قال لك بنادم يموت على ولادو ولا على بلادو، زوج وطنيين والحمد لله كاع نموتوا ماشي مشكل. ولكن الحمد لله ان مشاو يديروا اتفاقيات باش يقولوا لبايدن تراجع على القرار ديال ترامب.
شكون نتوما؟ مع العلم باش تعرفوا ان المغرب اول دوله في الدنيا اعترفت بامريكا كدوله. مع العلم اتفاقيات بيناتهم، العز ديال الاتفاقيات بيناتهم، ما غاديش تجي وحده حنوك الزمار غادي تمشي عندهم وتقول لهم لا هو ولا هذاك الوزير ديالهم بوخرباش يمشيو يقولوا لهم بان تراجعوا على القرار ديال ترامب. ما كانش هذه، احلامكم ذكرياتنا، عمركم ما غادي تزيدوا، ما عمركم ما غادي ما ديروا لا حول بلا نبحوا، ولكن لا حول ولا قوه. المهم قال لك اتفاق فرنسا والمانيا على ان المغرب يمتد من افريقيا الشماليه الى وادي الذهب. إن هذه الرسالة من توقيع موس فور كاتب الدولة الشؤون الخارجية الفرنسي في حكومة الاشتراكي غير مولي، وهو من مواليد 1922 وما زال على قيد الحياة رعاد حي. وقد نشرت الوثائق الدبلوماسية الفرنسية سنة 1988. انت ما كنت مازال تعترف الرسالة بأمر تاريخي وقع تكشف عن النوايا الفرنسية في طمس ذلك الأمر التاريخي الواقع، وهو الامتداد الترابي للمغرب من طرف قوة استعمارية احتلت نصف القارة الإفريقية، وكانت هي السابقة إلى الاحتلال القارة السمراء خلال القرن 19. وتعترف فرنسا الاستعماريه التي حاولت تقطيع اوصال المغرب طيله القرن 19. المهم القرن 19 عرفتوا بان فرنسا كانت مستعمره، يعني استعمرت الجزائر، استعمرت بعض الدول ديال افريقيا، هذه راها باينه. والحمد لله حنا الوليج استقلينا ودرنا الاستقلال، اكبر استقلال في العالم. ومع العلم انها خرجناها ودخلت الجزائر واحتلتها بشحال من قرن، يعني وكان ما كناش حنايا، وكان ما كانوش المغاربه الاشقاء ديالكم، اقسم بالله العلي العظيم اليومنا هذا يعني تنهك فيكم وتنهك في نساكم وتنهك بزاف ديال الاخر، يعني وتبقى عندكم تما. مع العلم خطيني ما نهضرش على الكابرانات ديال فرنسا، ولكن سيادكم المغاربه هما اللي عاونوكم، ولكن ديما كتحشيوها لهم، مع العلم انهم قالوا هاد الدول انكم حشايه بهذا المفهوم هذا. اما فيما يلي إخواني المشاهدين، تعترف الرسالة بأمر تاريخي وقع وتكشف النوايا الفرنسية. أما بعد قال لك إطار سياسة الدولتين، اتفاق في 27 يونيو 1900 حول وادي الذهب، واسمعوا اتفاق 3 أكتوبر 1904 حول الساقية الحمراء، اتفاق 19 دجنبر 1956 حول وادي الذهب. ورغم خلفيتها الاستعمارية الصريحة لا تنفي هذه الاتفاقيات مغربية المناطق موضوع الاتفاق. وقد كرست هذا التأويل مذكرة داخلية لمديرية الشؤون المغربية والتونسية بكتابة الدولة الفرنسية للشؤون الخارجية مؤخرا ب 8 مارس 1957 رغم نفحتها الاستعمارية أيضا. وقد نشرتها الوثائق الدبلوماسية الفرنسية سنة 1988 وهي معترف كاع ديك الجهة الصحراويه اللي نتوما ما دايرين فيها والو، راه بالشهر تيندف. غادي نرجعوا لهذا الفيديو، بالشهر تيندف وما يجاورهما، هذوك راهم كاع المناطق ديال المغرب. مع العلم ان من استعمروكم وجينا حنا عاوناكم، يعني بحال اللي نقولوا حنا ما كناش ناويين غادي تديو هذوك الاراضي هذيك، ولكن ديتوهم انهم صحراء، فهمتوا. ولكن المغرب عنده سياسه كبيره وحنا جايين غير بشويه كلشي غادي يتسنى في الورق، كلشي غادي يكون مزيان، لانهم هما راهم الجزائريين داكشي القريحه وهذوك راهم تعرفوا لك شد، اقسم بالله الا شدتهم الصريصره من هذا الاتفاق هذا. نتوما ما عندكم اتفاقيات، ما عندكم مواعيد، ما عندكم ما قارينش، ما حتى شي وزه، وكان غير قارين بعدا. نقول نتوما عاد خطيني من دوك الناس اللي عايشين في اوروبا راهم شويه واعيين، يقراو يعني حفظوا التاريخ ديالكم، قراو التاريخ ديالكم. نص الرساله المسربه اخواني المشاهدين من موريس فور كاتب الدولة في الشؤون الخارجية، وثيقة سرية باريس في 29 يناير 1957. ديو ديرها حلقة في ودنك. حسب معلومات حصلت عليها سفارة فرنسا بالمغرب، تبني الحكومة المغربية مزاعمها الترابية جنوب درعا جزئيا على التحديد المعطى للتراب المغربي في الرسائل الملحقة الاتفاقية الفرنسي الألماني بتاريخ 4 نوفمبر 1911. فرنسا وألمانيا اعترفت بهاد يعني القاره كما نقولوا افريقيا، داك الجنوب ديال هذوك الاراضي ديال المغرب بانها من يعني كما نقولوا حتى الواد الذهب. يعني اعترفت الممتد بين الجزائر وافريقيا الغربيه الفرنسيه والمستعمره الاسبانيه في واد الذهب، يعني سبتهم ليليه. ويفترض هذا التعريف وجود حد مشترك بين افريقيا الغربيه الفرنسيه والمغرب، غير انه ارتباطا بالحاله الراهنه.
وسأكون ممتنا لكم في آخر المطاف بموافقتكم لي سريعا بنسخة النصوص التي كرست انتماء تندوف للجزائر وكذا كل الوثائق التي تفيد في التصدير لمبررات التي قد يحصل عليها المغاربة من هذه الرسائل الفرنسية الألمانية المتبادلة. غادي يبانوا هذه الرسائل كما نقولوا الحمد لله المغرب راه غادي يسترجع اراضيه. يعني شوفوا اخواني المشاهدين، قال لكم من المناسب عدم الاستخفاف بقيمه المبررات التي قد يواجهون بها المغاربه. يعني هما راهم خايفين، قال لك كيفاش غادي يقدروا يواجهون بها المغاربه. ومن الواجب بكل تاكيد ان ننهي انفسنا للتصدي لها. يعني عارفين باللي هما هذا الشيء وراهم فرنسا والاخر خايفه باللي ان المغرب غادي يواجههم بهذه الوثائق. وساكون ممتنا لكم في اخر المطاف بموافقتكم لي سريعا بنسخه النصوص. يعني هاد النصوص راه السيد راه عادحي راه غادي يمكن يعطيهم النصوص ديالهم وغادي يشوفوهم، وهنا غادي تكون واحد الحريره كاحله. يعني غادي النص ديالهم غادي يمشي، كلشي غادي يولي لينا، والصحراء مغربيه والساقيه الحمراء والعالم الرياضي. مهم اخواني اخواتي الكرام، اما في ما ديك حنوك الزمار باش ننهيو هذا الفيديو هذا الى فيديو قادم ان شاء الله. جنوب افريقيا تطالب بايدن بالغاء قرار ترامب بشان الصحراء المغربيه، وحلموا ان شاء الله. هذا راه عمرها ما غادي تكون في الدنيا كاع، احلامكم ذكرياتنا. طلبت وزير الخارجيه جنوب افريقيا ناليدي باندور، شوفوا غير السميه ديالها كذا ناليدي باندور، الرئيس الامريكي الجديد جو بايدن بالغاء عن قرار سلفه دونالد ترامب بشان اعترافه بالسياده المزعومه للمغرب الصحراء الغربيه. وعربت السيده باندور، شوفوا غير البندور، شوفوا غير السميه ديالها كي دايره. وفي تصريحات نقلها موقع دايلي مافريك عن املها في ان تعكس اداره بايدن القرار الاخيره لإدارة ترامب الاعتراف بالسيادة المزعومة للمغرب على الصحراء الغربية، مشددة على أن هذا القرار يتعارض مع قرارات الأمم المتحدة التي طالبت بإجراء استمتاع تقرير مصير شعب الصحراء الغربية والذي تأخر لنحو 3 عقود. كما بأنه أملها في أن يحسن بايدن سياسة الولايات المتحدة الأمريكية اتجاه القارة الإفريقية على أن تتسم هذه العلاقات بالاحترام والتعاون العالمي. وجددت خلال تقييمها لعهد جنوب إفريقيا بمجلس الأمان الدولي تضامن بلادها مع الشعب الصحراء الغربية في سعة للتقرير المصير والحرية الأساسية والمساواة العادلة والكرامة، وذلك في إطار تسوية سليمة تتماشى مع قرارات الأمم المتحدة. المهم نتوما غير بيادق، أنا غادي نقول لكم واحد الحاجة، نتوما انكم بيادق وراهم يبيدقوكم. وما فهمتش انا واش دخلك انت حنوك الزمار، واش دخلي يعني بذاك عاوتاني داك الوزير ديال افريقيا تا هو دخل قال له خصك يتراجعوا الى القرار. معلاش واش عطيتوهم وانتوما تخليو شعبكم بالجوع ودعموا افريقيا ودعموا البوليزاريو اللي دفعتوهم ب50 سنه وانتوما تدعموهم. اما من جهه اخرى غادي نقول لكم حاجه اخرى، من جهه اخرى انه انتوما 50 عام وانتوما تدعموا في البوليزاريو وانتوما ما عندكم لا بنان لا تفاح ولا ما ولا حتى شي حاجه. سبحان الله العلي العظيم، كتخليو شعبكم بالجوع. يحسرى ان كما نقولوا ان الجزائر فيها البترول، سبحان الله. وكاين داك الذباب الالكتروني كيبقاو تما يسبوا. قراو غير التاريخ ديالكم لانكم راح نحاسن لكم في الحلق. نتوما ما بغيتوش تعترفوا بشي حاجه اللي هي حق. علاش ما هضرتوش على تركيا؟ علاش ما هضرتوش على تركيا من طبعت مع اسرائيل؟ لا يلا حتى واحد ما غادي يقدر يجاوبني في هذا السؤال هذا. منكم الجزائريين حتى شي واحد ما غادي يقدر يجاوبني في هذا السؤال. علاش ما قدرتوش تهضروا على تركيا من طبعت مع اردوغان من طبع مع اسرائيل؟ ما غاديش تقدروا تجاوبوا، لان مسلمين ولا كفار ولا مهما يكون الاكناس ديالهم تجاره ولا شي حاجه راهم كيكونوا جميع سياسات البيع والشراء. في وقت الرسول صلى الله عليه وسلم كلشي كان يبيع مع يشري، كلشي كان ياكل مع يشري. لكم دينكم بها ختموا، لكم دينكم ولي دين. جمعوا شي حاجه اخرى احنا حاصلين لكم هنا في القرجومه. هذه هي كما نقولوا هذا هو احنا حاصلين لكم هنايا. اما بالنسبه لهذا جنوب افريقيا كيدعموا راهم كيدعموا شي يدعم شي باش يعني المغرب حاصل لكم هنا. مازال المغرب غادي تشوفوه الفوق راهم جزائريين اعترفوا بهذه احرار. تحياتي لكم الى فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساوش ديروا الاشتراك في القناه، تبارطاجيو الفيديو باش تدعمونا اخوان المشاهدين. الى فيديو قادم ان شاء الله.